السلام عليكم. في الفيديو ده هنشوف ازاي نشغل الريد بروتوكول على الراوترات بحيث ان لو عندي اكتر من شبكة يقدروا ان هما يتواصلوا مع بعض. طبعا لازم اتأكد ان الدنيا عندي تمام وان كل انترفيس واخدة اي بي وماسك، لانها تعتبر بمثابة الجيت واي بتاع الشبكات اللي اوريدي كونكتد بالراوتر بتاعي. نفتح ار1، اكبر بس الشاشة شوية. enable. اول خطوة اعملها بشو اي بي. هنا ظهر لي الشبكات اللي هي اوريدي كونكتد بالراوتر بتاعي او دايركتلي كونكتد بالراوتر بتاعي. تمام. عشان نشغل الريد بروتوكول ادخل على الكونفيج مود تي كده راوتر ريد فيرجن 2. بعد كده نتورك، انا عندي هنا 10 0 0 0. الشبكة التانية 20. الشبكة التالتة 15. واضغط انتر. بعد كده بسيب انترفيس، في حالتي انا 0 وبسيب انترفيس F 0 على 1. بعد كده بسيب درايت عشان احفظ البيانات بتاعتي. تمام. ندخل على الراوتر التاني او 2. هنا شو اي بي روت. طبعا هنا ظاهر لي الشبكات اللي هي اوريدي كونكتد دي. كونف دي راوتر، نفس الخطوات اللي فاتت بالظبط. فيرجن 2. نتورك عندي هنا 15 0 0 0. نتورك 30 0 0 0. نتورك 40 0 0. طبعا هعمل باسيف انترفيس اف 0 على 0 وباسيف انترفيس اف 0 على 1. طبعا انا كتبت شو اي بي روت، اللي ظهر لي هنا ايه؟ شبكة رقم 10 شبكة رقم 20. تمام. لو حبينا نتست دلوقتي ونجرب نبنج من اي جهاز موجود في الشبكة رقم 10 على الشبكة رقم 30، هنفتح الجهاز ده كونفيج مثلا 30.0.0.1.
طبعا هو سقط هنا أول باكت، بس هنا شايفين الريبلاي هنا تمام، اللي هو كده شايف الجهاز التاني. لو جينا مثلا نعمل بينج للاي بي 40 وصفر وصفر 2 مثلا، المفروض ان هو هنا يسقط اول باكت، بس بعد كده الرد هيبقى تمام.